خاوتنا سمعوا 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 هذا الخبر وهذا le message راح نمدوا الناس اللي ما يفهموش، ولا راهم جاب لي ربي يفهموا ويعمدوا. حبيت نقول لهم ونقول الناس اللي راهم يتعمروا كي ال réveil، parce que كاين ناس معانا عايشين معانا راهم يعمروا فيهم كي ال réveil. حبيت نقول لكم تبون تبون، parce que كاين ناس بزاف يقول لك تبون ما راهوش يعاون في فلسطين، تبون راهو ساكت، تبون ما راهو يدير والو. انت كنت معاه؟ حبيت نسقسيك، ولا انت اللي راكي تهضري بزاف، est-ce que انت كنتي معاه؟ وانت اللي راك تهضر بزاف، est-ce que انت كنت معاه؟ حبيت نعرف، ولا سمعت من جهه واحده اخرى باللي تبون ما كاش، ما دارش، ما عملش. خافوا ربي شويه، خافوا ربي شويه وريحوا ما تقصفوا في تبون. هذه هي، لازم تعرفوا باللي تبون ما راهوش شايد مؤسسه، تبون ما راهوش PDG تاع مؤسسه ولا تاع شركه ولا راهو شايد حانوت. تبون راهو شايد امه، راهو مسؤول على الامه، راهو مسؤول على البلاد، يا بلاد complet ومسؤول عليها. خاوتي ما يقدرش يضحي ببلادو، لازم يعرف، لازم تسيير، لازم تخمام، لازم تخطيط. وشكون قال باللي تبون ما عاونش فلسطين؟ شكون قال باللي تبون راهو قاعد؟ وشكون اللي قال باللي تبون ما راهوش يخدم؟ ولا سمعتوا ولا عمركم بال réveil؟ خافوا ربي شويه، خافوا ربي، روح خافوا ربي، ما تبعوش الناس اللي راهم يعمروا فيكم. شتوا بعينيكم، قعدتوا معاه في الكرسي، هضرتوا معاه، قال لكم باللي انا ما درتش وما عملتش. خافوا ربي شويه واتقوا مولاكم. وتحيا تبون وتحيا الجزائر، سلام، وتحيا فلسطين.